اهلا في جيزل هاند ميد. الفيديو ده هشتغل شنطة كروشيه بغرزة الكلاستر. الغرزة بسيطة جدا، هي عبارة عن تكرار سطرين. هشتغلها بخيط مكرمية قطن بيور. وزن الشنطة النهائي حوالي 500 جرام. احتجت من اللون البيج حوالي 350 جرام، ومن اللون النبيتي حوالي 150 جرام. اشتغلتهم بإبرة مقاس 3.5 ملي. مقاسات الشنطة: العرض حوالي 30 سنتي، والطول 24 سنتي. عمق الشنطة حوالي 8 سنتي. المقاسات دي ممكن تتغير بسهولة لأي حجم تحبوا تعملوه. مجرد ما هغير مقاس القاعدة، مقاس الشنطة معايا هيتغير. هشرح الشنطة دي بعدد الغرز والمقاس بالسنتي، وبسهولة جدا ممكن تغيروا المقاسات دي لحجم أصغر أو أكبر. هبتدي بأي عدد من سلاسل البداية. المقاس اللي هشتغله هعمل 27 سنتي. طلعوا معايا 49 سلسلة. ممكن تكبروا أو تصغروا حسب عرض الشنطة اللي حابين تعملوها. دايما لما تشتغلوا سلاسل البداية حاولوا تريحوا ايديكوا شوية، أو تعملوها بإبرة أكبر برقم، وبعدين ترجعوا تكملوا بقية الشنطة بالإبرة المناسبة للخيط. السطر الأول هشتغل في الظهر. هسيب أول حلقة وهدخل في الحلقة التانية. هعمل غرزة حشو وهكمل لآخر السطر غرز حشو. اشتغلت السطر الأول، هرتفع سلسلة للسطر التاني. هشتغل غرز حشو في الحلقتين. دلوقتي هكرر السطر التاني لحد ما اخلص السطر رقم 12، او ممكن اي عدد سطور حسب عمق الشنطة اللي حابين تعملوها. اشتغلت 12 سطر من غرز الحشو. الخطوة اللي جاية هعمل سطر حوالين المستطيل كله. في الجنب ده هشتغل غرز الحشو في الفراغات اللي ما بين السطور. ده السطر الأول وده السطر التاني. هشتغل أول غرزة هنا، السطر التاني والسطر التالت. هشتغل تاني غرزة هنا، السطر التالت والسطر الرابع. هنا تالت غرزة، هنا رابع غرزة، خامس غرزة. هرتفع سلسلة اشتغلت الجنب الأول. الجنب التاني هعمل في أول غرزة في السطر تزايد غرزتين حشو. دي أول غرزة.
هدخل تاني في نفس المكان واعمل غرزة حشو تانية. هكمل باقي السطر غرز حشو فردية لحد ما اوصل لاخر غرزة هعمل فيها تزايد غرزتين حشو. وصلت لاخر غرزة في الجنب التاني عملت فيها غرزتين حشو. الجنب التالت هعمله بالظبط زي الجنب الاول، هشتغل في الفراغات اللي ما بين السطور. الجنب الرابع هعمل تزايد في اول غرزة، وباقي السطر كله هشتغل غرز حشو فردية حتى في اخر غرزة. الجنب الرابع التزايد في اول غرزة بس. اشتغلت الجنب الرابع، بكده خلصت القاعدة. مقاس القاعدة 31 سنتي في 8 سنتي. دلوقتي هقفل السطر. دي اخر غرزة اشتغلتها في الجنب الرابع، وده الارتفاع اللي عملته في بداية السطر، ودي اول غرزة اشتغلتها. هدخل الابرة تحت الحلقتين بتوع اول غرزة من الظهر، وهسحب الحلقة دي لورا. هعدي الابرة تاني تحت الحلقة اللي لسه سحباها، وبعدين هعديها من جوه الحلقة. هسحب خيط جديد واعدي من كل الحلقات اللي على الابرة، وهرتفع سلسلة. قبل ما اكمل علشان اطمن اني ماشية صح والقاعدة مظبوطة، هعد الغرز بتاعة اخر سطر. الصح ان هما يطلعوا معايا عدد زوجي. دلوقتي اول سطر في الشنطة هعمله غرز حشو فردية، ده الارتفاع اللي عملته. مش هدخل تاني مكان الارتفاع، هبتدي من الغرزة اللي بعده. اشتغلت اول سطر في الشنطة وقفلته بنفس الطريقة زي السطر اللي قبله. دلوقتي هوقف شغل بالخيط ده شوية، مش هقطع الخيط. هدخل خيط بلون مختلف، ده الارتفاع اللي عملته للسطر الجديد. الغرزة اللي جنبه على طول هدخل في الحلقة الخلفية، وهسحب الحلقة اللي عملتها. هعمل سلسلة، وبعدين هدخل تاني في نفس الغرزة بس هدخل في الحلقتين، وهعمل غرزة حشو. بعديها هعمل سلسلة، هفوت هنا غرزة حشو. في الغرزة اللي بعدها هعمل حشو، سلسلة، هفوت غرزة. الغرزة اللي بعدها هعمل حشو،
وهكمل كده لآخر السطر، حشو سلسلة حشو، وبين كل غرزة حشو والتانية هسيب غرزة فاضية. هسيب غرزة اللي بعدها، وصلت لنهاية السطر التاني، في آخره حشو سلسلة، هسيب الغرزة اللي بعده فاضية، وبعدين هعمل منزلقة في أول غرزة في السطر، وهرتفع 4 سلاسل. هوقف شغل باللون ده وهرجع للون الأساسي. بس قبل ما اشتغل السطر التالت، عشان تطمنوا ان الغرزة مظبوطة معاكم، لازم عدد الغرز بتاع آخر سطر اشتغلناه في القاعدة يكون عدد زوجي. السطر اللي عملناه حوالين المستطيل لازم عدد غرزه يكونوا عدد زوجي. دلوقتي هشتغل السطر التالت. السطر التالت عبارة عن غرزة تناقص ل3 غرز عمود بلفة، هشتغلهم تحت السلاسل، هشتغلهم في الفراغ اللي ما بين غرز الحشو، وبعد كل غرزة تناقص هعمل سلسلة. هرجع للخيط الأصلي، اللون الأصلي، هدخل الإبرة تحت السلسلة، دي آخر غرزة حشو ودي أول غرزة حشو. هدخل الإبرة تحت السلسلة اللي ما بينهم، هسحب خيط، وبعدين هسحب خيط وأعديه من الحلقتين اللي على الإبرة، وهعمل سلسلة. دي كده أول غرزة عمود في غرزة التناقص. هدخل تاني جنبها مرتين، أعمل غرز عمود، تاني غرزة عمود، تالت غرزة عمود، كلهم اشتغلتهم تحت السلسلة اللي ما بين آخر غرزة وآخر غرزة وأول غرزة. هسحب خيط وأعدي من ال3 حلقات مع بعض، وبعدين هعمل سلسلة. الفراغ اللي بعده ما بين غرزة الحشو الأولى والتانية، هشتغل هنا، هعمل غرزة تناقص ل3 غرز عمود، هسحب خيط وأعدي من ال4 حلقات اللي على السلسلة اللي على الإبرة، وأعمل سلسلة، وهكرر لآخر السطر. اشتغلت السطر التالت، هقفله بغرزة منزلقة في أول غرزة تناقص، وبعدين سلسلة. هوقف شغل بالخيط ده، هرجع للخيط بتاع السطر اللي قبله، كنت عاملة هنا 4 سلاسل، السطر الرابع هعمل ما بين كل غرزتين تناقص غرزة حشو،
وبعديها سلسلة. هدخل هنا في الفراغ اللي ما بين غرز التناقص، حشو وبعدين سلسلة. الفراغ اللي بعده حشو وسلسلة، هكرر كده لآخر السطر. اشتغلت السطر الرابع، هقفله بغرزة منزلقة في أول غرزة حشو، هرتفع 4 سلاسل، الجزء اللي جاي كله هيبقى تكرار للسطر الثالث والسطر الرابع لحد ما توصلوا لطول الشنطة المناسب ليكوا. هرجع للون الأساسي، هدخل تحت السلاسل، هعمل سلسلة، سلسلة تانية، دي أول غرزة عمود، هكمل جنبها غرزة التناقص وهكرر لآخر السطر. كررت السطر الثالث والرابع لحد طول الشنطة ما وصل ل24 سنتي. آخر سطر اشتغلته كان السطر رقم 26. في الخطوة اللي جاية هعمل اليد. الأول هحدد المكان اللي هعمل فيه اليد، ممكن نعتمد على المزورة، يعني نسيب 10 سنتي من على كل جنب ونحط علامات. هنا في غرزة الكلاستر العد سهل، فأنا هعتمد هنا على عد الغرز. بس الأول هاجي هنا عند القاعدة وهعملها بالشكل ده، لأني عايزة الشنطة من على الجوانب تكون مقسومة من النص بالظبط. هعد من على كل جنب 7 غرز كلاستر، 1 2 3 4 5 6 7. غرزة الحشو اللي بعد الكلاستر هحط عليها علامة، نفس الكلام من على الجنب التاني، 1 2 7. هكرر الخطوة دي من الظهر. عشان تطمنوا ان مكان الغرز مظبوط، ممكن تقيسوه بالمزورة او تعدوا الغرز اللي ما بين السلاسل اللي ما بين العلامات. لو لقيتوا اي غرزة مش في مكانها مظبوط ممكن تعدلوا مكانها لحد ما يبقى الاماكن كلها قصاد بعض. دلوقتي هشتغل سطر من غرز الحشو. الاول الخيط اللي باللون البيج انا قطعته، وقفت شغلي بيه خلاص. الجزء اللي جاي كله هشتغله باللون النبيتي. قفلت السطر بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة، هدخل تاني مكان نفس الغرزة مكان ما ارتفعت، وهعمل غرزة حشو، وعند السلاسل هعمل تحت السلسلة غرزة حشو، هشتغل غرز حشو على كل الغرز لحد ما اوصل للعلامة. وصلت للغرزة اللي عليها علامة. في الغرزة دي هشتغل غرزة الحشو عميقة، هشتغلها هنا من جوه،
بعدين هعمل 100 سلسلة. دي مقاس اليد اللي هشتغلها. طبعا المقاسات دي راجعة لكل واحد وذوقه وحسب حجم الشنطة اللي بيشتغلوا. بالنسبة لي هعمل 100 سلسلة. اشتغلت 100 سلسلة. دلوقتي هاجي عند العلامة اللي بعدها على طول، هعمل غرزة حشو عميقة. وبعدين هكمل لحد العلامة اللي بعدها غرز حشو. في كل الغرز هشتغل تحت السلسلة، وهشتغل في غرزة الحشو لحد ما اوصل للعلامة اللي بعدها، هعمل فيها غرزة حشو عميقة، وبعدين هعمل 100 سلسلة وهكرر نفس اللي عملته على الجنب التاني. هعمل هنا غرزة حشو عميقة وغرز حشو لحد ما اوصل لبداية السطر. ده اخر سطر اشتغلته، اللي عملت فيه الايد. اشتغلت من على الجناب هنا غرز حشو، وهنا ما بين الاماكن اللي كنت حاطه فيها علامات عملت السلاسل بتاعه الايد. وصلت هنا عند نهاية السطر. مش هقفل السطر بغرزة منزلقة، هشتغل السطور اللي جاية في حلقات مفتوحة. دي أول غرزة في السطر. هدخل في الحلقة الخلفية وهعمل غرزة منزلقة، هحط عليها علامة عشان أعرف فين بداية السطر، وهكمل غرز منزلقة في الحلقة الخلفية في السطر كله، في الغرز اللي هي غرز الحشو اللي على الجوانب، وفي السلاسل كمان هشتغل غرز منزلقة في الحلقة الخلفية. اشتغلت أول سطر من غرز المنزلقة في الحلقات الخلفية، وسمك اليد ابتدى يبان معايا. دي نهاية السطر. من غير ما اقفل السطر هكمل شغل. دي الغرزة اللي كان عليها علامة. هدخل في الحلقة الخلفية واعمل منزلقة، هحط علامة، وهكرر السطر اللي فات مرتين كمان. هشتغل غرز منزلقة في الحلقات الخلفية على كل الغرز. اشتغلت سطرين كمان من غرز المنزلقة في الحلقات الخلفية، وقصيت الخيط. دلوقتي هقفل الشغل بالخيط ده، وهقفل السطر في الغرزة اللي عليها علامة. دي الغرزة اللي عليها علامة. هدخل الإبرة تحت الحلقتين، وبعدين هدخلها تاني. دي آخر غرزة منزلقة اشتغلتها، هدخلها من هنا في الحلقة الخلفية.
وبكده هبقى خلصت الشنطة. فاضل بس انضف الخيوط الزيادة. لو قابلتكوا اي مشكلة في تطبيق الشنطة او في اي جزئية في الفيديو مش واضحة، سيبولي الاسئلة في التعليقات وباذن الله اقدر اشرح. شكرا.